عم بيضلوا، شايفين كيف؟ كانوا عم بيصلوا. شوفوا كم قنبلة صوت طلعوا على بيصلوا. طبعا القوات من ورانا، لهيك رحت، القوات من ورانا، وزي ما شفتوا كيف بيطلقوا القنابل حتى على المصلين اللي بيصلوا. الشباب عم بكبروا من باب الرحمة.